أعماق آسيا الوسطى عند محطات طرق الحضارات القديمة، بكل زاوية بتخفي قصة، كل طبق بيحمل تاريخ بيرجع لقرون. أوزبكستان أرض الحضارة والتاريخ، أسواق انوجدت من عهود، أكلات تحضرت بلمسات الأجداد. رحلة رح نعيشها بتفاصيلها داخل 3 مدن: طشقند، سمرقند، بخارى. رحلة مانا عادية، شيء أكبر من مجرد أكل. رحلة رح تسافر فينا عبر الزمن، رح نشوف ونجرب أشهر طبق بأوزبكستان بطرق مختلفة تحضرت بتقاليد عريقة. هل منقدر نتذوق تاريخ شعب؟ هل ممكن لطعم يرجعنا لقصص نسجها طريق الحرير القديم؟ بهذا الفيديو رح نعرف. بالبداية حابة أطلب منكم شيء: 90% من مشاهدين القناة غير مشتركين، بتمنى تشتركوا لحقق واحد من أحلامي. وصلنا هلا لسوق اللي اسمه تشورسو اللي موجود بنص طشقند. هذا السوق كتير كبير، فيكم تقولوا انه هو اكبر سوق بوسط اسيا. It was located in the middle and 4 roads crossed in this area. For this they call it Chorsu. It means crossed area. السوق التقليدي الشعبي الرخيص. بيرجع تاريخه لعدة قرون، كان مركز للتجارة بين مختلف الثقافات، كان محطة لبيع السلع التجارية وقت طريق الحرير القديم، ويلي بيميزه القبة الزرقاء، وفي له أقسام كتير ومنها قسم الأكل. This food is hanam. We call it in English. It will be madam food. It consists of potato inside, outside tomato sauce, and also it was steamed. Dove, it was steamed. خانم یه گپیو من از زکسنه خانم خانم لبرداده خانم کلیله خانم لگه. In English, it will be madam food. In Uzbek, it will be hanım. Hanım like lady. So it looks like lasagna. You know lasagna? Yeah. Okay, try. هات نجرب. Outside tomato, inside potato. برا بطاط توميتو وجوا بطاط خصيصة. وقسم للخضروات والفواكه. يا جماعة السوق كتير كبير وكل شي شفناه برا هدول أفرع لهذا السوق الأساسي، شكله دائري. تحت ببيعوا اللحمة وببيعوا كمان أصناف من الجبنة، وبهذا الطابق اللي هو الطابق الثاني كمان ببيعوا المكسرات. مع أن السوق جدا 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 كبير، بيعتبر أكبر سوق بآسيا الوسطى. طبعا السوق فيه كل شيء، والحلو إنه مقسم أقسام، كل قسم فيه نوع. هاي البسطة فيها شاي، فيها شاي منوع ومشكل وفيها نكهات. which one the best؟ ريحتهم هيك رهيبة كتير طيبة يعني. هذا شاي أسود وذاك شاي أخضر، فرح ناخذ شاي أسود. مو معقول السوق شو كبير، فيه أصناف، فيه أشكال، فيه كل شيء، بس الحلو إنه منظم ومرتب، يعني كل قسم مختص بشيء معين، بس حجمه جدا جدا كبير. أخذت شاي وأخذت كمان مكسرات. المترو عندهم بيعتبر معلم سياحي، ولازم كل سايح يجي يزور المترو لأنه محطاته جدا مميزة. رايحة أشوف كيف بتتجهز أشهر أكلة موجودة بأوزبكستان. الساعة هلأ 8 الصبح، ببلشوا تحضيرها بهذا الوقت لحتى تكون جاهزة بوقت الغداء، فرح نروح نشوف كيف طريقة تحضيرها وكمان رح نجربها. هلا عم شوف الطريقة اللي عم يطبخوا فيها أكلة البلاف. عم يحطوا اللحمة هون، قطعوا اللحمة قطع كبيرة وحطوا زيت دوار الشمس، وحطوا فوقها كمان البصل، وعم يقلوا اللحمة مع الزيت. بعدين حط الجزر. هون عندهم جزر لونه أصفر وجزر لونه أورنج، فحط نوعين الجزر الأصفر والأورنج كمان عم يتقلوا كلياتهم مع بعض بالزيت. واو، هذا أكبر قدر شوفه بحياتي. باليوم بيعملوا 2 طن الصبح
طن بلاف في الصبح وطن بلاف في المساء، وهون العالم بتيجي كثير بتاكل هيدي الأكلة. أول شيء لأنه الأكلة رخيصة، وكمان يعني فيهم ياخذوا صحن كبير ياكل منه شخصين، والبلاف هي أكثر أكلة مفضلة عند الأوزبكستانيين. بيضيفوا عليه الحمص وبيضيفوا كمان الكمون الحب. تخيلوا انه على الغداء بيطعموا تقريبا 4000 شخص. هلا بيتركوا اللحمه مع الجزر وهيدي المكونات بيتركوها تقريبا ساعه لحتى تنطبخ وينطبخ الجزر واللحمه منيح. هلا عم بيضيفوا الرز، طبعا بيضيفوا 200 كيلو رز فوق هيدي الكميه من اللحمه ومن الجزر، وكمان عم يرجع يضيف الملح. هذا الرز رز أوزبكي، فهو الرز السميك بيحتاج مي أكثر حتى ينطبخ. السلام عليكم. وعليكم السلام. What is your name? اسمم مركامل. Yeah. His name is Mirkamal. How many years? ما 22 yildan beri shu yerda ishlayman. 22 years. He is working here as a cook. Bunga 23 yil bo'ldi. For this restaurant, the biggest restaurant, it's almost 23 years old. Welcome to Uzbekistan. Yeah, welcome to Uzbekistan. Have pilaf, the king food of Central Asia. The best pilaf in Tashkent by this cook. تخيلوا انه هذا الشيف كل يوم بيطبخ طن الصبح وطن المساء، وهذا القدر او الكازان باللغة الأوزبكية هو القدر الوحيد موجود هون بطشكند بيطبخوا في هيدي الكمية. هذا هو المطعم الأشهر هون بطشكند لأنه المطبخ تبعه مفتوح، أي حدا بيقدر يفوت ويشوف كيف عم يطبخوا الأكل، فهذا بيعتبر عندهم التوب 1 وأشهر مطعم موجود بطشكند بيعمل البلاف. بعد 5 ساعات من الطبخ وأخيراً هلأ رح يصبوا البلاف. اوكي شوفوا بهيدي الطريقه بضل بقلب الرز لحتى يطلع من تحت اللحمه، بضل الرز والخلطه الباقيه فوق على جنب. بياخذوا اللحمه على جنب مشان يقطعوها ويحطوها فوق الرز بس يصبوها بالصحون. هي الطبخه كانت عم تطبخ لمده 5 ساعات. بعد 5 ساعات عم بيشيلوا الرز ويطلعوا اللحمه من تحت. واو. وصلت هلا البلاف. شوفوا كيف بيقدموها، بيحطوا الرز اول شيء، بعدين اللحمه اللي انطبخت مع الرز بيقطعوها قطع ناعمه اللي هي بيقطعوها قطع ناعمه وبيحطوها على الوجه، وكمان بيحطوا هاي اللحمه اللي هي لحمه الحصان. شوفوا هي لحمه الحصان، بيقطعوها هيك شرائح وبيحطوها على الوجه. اضافه كمان بيعملوا ورق العنب الدولمه بسموها، وهاد بيض الحمام. فهلا رح نجرب البلاف، صار لي ناطرتها من الصبح. خلونا نشوف. دسمه كثير دسمه لانه فيها زيت وفيها الدهن تبع اللحم، بس رهيبه. من طشقند عاصمة أوزبكستان رح ننتقل لتاني أهم مدينة فيها واللي هي سمرقند. جينا هلا لحتى نشوف الطريقة اللي بتنعمل فيها خبز سمرقند اللي هو أشهر خبز بأوزبكستان. هلا وصلنا للفرن ورح نفوت نشوف كيف طريقة صنع خبز سمرقند. فتنا لقلب الفرن اللي بيعملوا فيه الخبز السمرقندي. هذا الخبز كتير مشهور هون بأوزبكستان وكل العالم بتفضله، حتى السياح اللي بتجي من برا بفضلوا انه يجربوا خبز السمرقند. بيعملوه بطريقة جدا مميزة. هلا رح نشوف كيف بيعملوا هذا الخبز. مبدئيا هون مكان اللي بيعجنوا فيه الخبز، هذا الطحين، هون الطحين،
وهي العجانة اللي بحطوا فيها الطحين والمي والخميرة وبيعجنوا. هدول المكانات. هلا في قسم تاني للفرن، بيجيبوا العجين طبعا بيعملوه بكميات كتير كبيرة، بعدين بحطوه هون بفردوه هون، بعدين بيقطعوه بحطوه على الميزان. كل قطعة هي خبزة، وكل خبزة بتساوي كيلو 200 جرام. بعد ما يقطعوه بيعملوه بشكل دوائر، بعدين بيصفوه هيك على الطاولة وبيتركوه يرتاح لمدة نص ساعة. هلأ بعد النص ساعة رح نشوف هاي المرحلة، الشكل الخبز كيف بيعملوه. أول شيء شوفوا بياخدوا القطعة الدائرية اللي هنا نعملوها بشكل دائري، في عندهم هاي الخشبة اللي بيعملوا فيها التجويف بقلب رغيف الخبز. هو هذا الشيء المميز بخبز سمرقند اللي هو التجويف. بعد التجويف في عندهم هذا القالب اللي بيعملوا فيه الشكل بالخبزة، بحطوه هيك وبيعملوا الشكل بالخبزة، وبعد هيك ببلوا أصابيعهم محل الشكل بحطوا حبة البركة أو بيرشوا السمسم. الخبز هون بيخبزوا الخبز بالتنور، التنور اللي نحن كلياتنا بنعرفه اللي هو عبارة عن الطين والقش، وبيشغلوا التنور بالغاز، بعدين بيحطوا الخبز بقلب التنور بطريقة جدا مميزة، وهي الطريقة ما بتشوفوها غير هون بمدينة سمرقند. بهذا الفرن بيخبزوا 3150 خبزة بتطلع من هذا الفرن. Samarkand bread, legendarny Samarkand bread. أنواع للبيلاف. النوع الثاني هو نوع السمرقند بيلاف اللي بيكون بيعملوه بزيت القطن وكمان زيت بذر الكتان، بس ما بيخلطوه، يعني بيكون طبقة رز، طبقة جزر وطبقة لحم. ولأنه بيستخدموا زيت بذور الكتان وزيت القطن بيكون لون الزيت أسود. بعدنا نزلنا على المطبخ وشفنا طريقة صنع البيلاف السمرقندي، طبعا شفناها لأنه قبل مرة صورتها وشفتوا نفس الطريقة نفس المراحل فصورت لكم إياها بالمختصر. هلأ جينا لحتى نجرب بيلاف سمرقند، وطبعا بيقدموا كمان خبز سمرقندي. هذا الخبز السمرقندي وصل صحن البيلاف، فهلأ رح نجرب البيلاف السمرقندي. better than Tashkent. Yeah. طيب أطيب من البيلاف التشقندي، حتى الرز مختلف عندهم. جميع ولايات أوزبكستان بتعمل البيلاف، وكل منطقة بتختلف عن الثانية. حبيت أختم تجربة البيلاف الأوزبكي بمدينة مميزة، مدينة الإمام البخاري، بخارى. الحلو هون إنه أغلب المطابخ مفتوحة، يعني أي حدا بيقدر يفوت يشوف شلون عم يطبخوها وشلون عم يعملوا أكلة البيلاف. فهون الفكرة ببخارى بيعملوا نفس طريقة طبخ السمرقند، لكن الفرق انه هون بحطوا زيت اقل من الزيت اللي بحطوه بسمرقند، بيكون الزيت مخفف. هلا وصل صحن بيلاف بخارى. هون بيقولوا انه بياكلوا لحم حصان، فمفكرين البيلاف هو اللحم اللي فوقه هو لحم حصان، بس هو لا، ما هو لحم حصان، هو لحم خروف. هدول الشرائح الموجودين هون على طرف الصحن هن لحم الحصان. أما اللحم اللي بيطبخوا فيه البيلاف بأي منطقة بأوزبكستان هو لحم خروف. الفرق بين بيلاف سمرقند وهون إنه هو أخف زيت، فهلا رح نشوف. بالفعل الرز عندهم خفيف.
Thank you.